معظم الشعائر الشيعية أو كثير من الشعائر الشيعية أخذوها من الهنود والأتراك، كما شهد بذلك عالمهم حسن الشيرازي في كتابه الشعائر الحسينية. واليوم سنرى شعيرة هندوسية أخذها الشيعة من عابد البقر، وهي التطيين. يقوم الشيعي بتطيين نفسه والتمرغ في الطين، ويزعم أن هذه سنة نبوية كما قال السلقلقي ياسر الخبيث من قبل. هذه الشعيرة سنثبت اليوم أنها شعيرة هندوسية من عابد البقر. يقوم عابد البقر بالتبرك بروث البقر الذي هو على هيئة الطين، يتبركون به ويقذفون أنفسهم به ويتمسحون به، وهذه شعيرة هندوسية يتقربون إلى البقر بفعلها. شاهدوا ماذا يفعل الهندوس. نفس هذه الشعيرة أخذها الشيعة عباد البشر من إخوانهم الهندوس عباد البقر، وقاموا بالتطيين كما يفعل هؤلاء يقولون هذا الروث الذي هو على هيئة الطين فيه بركة ويتبركون به، والشيعة يقولون هذا الطين مبارك لأنه من كربلاء. این علم از کیست که بی صاحب است، این علم از کیست که بی صاحب است، این علم ماه بنی هاشم است، این علم علمتم أن هؤلاء يتبعون الهندوس ويكذبون على الأمة بأجمعها ويقولون لهم أنهم يتبعون آل البيت. أيضا يوجد نقطة لم ينتبه إليها الكثير، أن هؤلاء الهندوس عظموا هذا الروث وتبركوا به لأنهم قالوا أنه خرج من البقر الذي هم يعبدونه. وأيضا الشيعة عظموا هذا الطين وتبركوا به لأنهم يزعمون أنه خرج من الحسين أو أنه مات عليه الحسين، فيتبركون بهذا التراب. نفس العقائد التي عند الهندوس أخذها الشيعة وفعلوها. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟